السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا من جديد في قناة عالم عواطف. اليوم ان شاء الله بغيت نصوب معكم واحد اللوحة رائعة، هي عبارة عن مرآة مكسرة، تقنية اللي هي سهلة بزاف، وكذلك وسائل اللي هي اقتصادية وفي متناول الجميع. ومن اليوم ان شاء الله ما نبقاوش نرميو المرآة المكسرة، غادي نحافظوا عليها باش نصوبوا بها الديكور رائع وجد مميز. خليكم معايا تشوفوا الفيديو حتى الاخير، وإلا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ضغطوا على زر الاشتراك سبسكرايب او صابوني اسفل الفيديو، وكذلك فعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. ودابا نبداو على بركه الله. باش نصوبوا هاد اللوحه غادي نحتاجوا واحد الاطار. انا كان عندي هاد الاطار قديم في الدار وبغيت نستعمله. يمكن لكم تستعملوا في عوطو اما الكرتون اللي يكون شويه يعني قاصح، ماشي داك الكرتون الرقيق، او تستعملوا داك لازوراي حتى هو كيجي زوين. يعني اول حاجه اللي خصنا نعملو هي نصوبوا هاد الخيط اللي غادي نعلقوا به اللوحه ديالنا. عمل جوج تقيبات وصوب داك الخويط اللي به غنعلق اللوحه ديالي. غادي نحتاجوا لهاد الورق اللاصق في لارجونتي. غنحتاجوا هاد المرآة هادي، راه يعني موجوده في الاسواق، كتعمل 5 دراهم. انا هنا غنحتاج جوج. الاولى حيت لها الاطار ديالها، والثانيه عاد نحيد لها الاطار معكم. غنحتاجوا لهاد المرآة المكسره. هنا اللي بالنسبه لي تهرست لكم شي مرايه يمكن لكم تحافظوا عليها. غنحتاجوا كذلك المقص، وغنحتاجوا لهاد السيليكون اللي غنلصقوا به المرآة ديالنا. يمكننا نستعملوا اي كولا عندكم موجوده. هنا عندي او 8000 اللي حتى هي كتلصق مزيان الزجاج او المرآة. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غنعملو غادي نغلفوا هذا الاطار ديالنا بهذا الورق اللاصق. غادي ناخذوا القياس ونبداو كنغلفوه. كما سبق لي قلت لكم يمكن لكم تستعملوا الكرتون كما انكم تستعملوا الكونت بلاكي او لازوراي. شوفوا معايا الطريقه اللي غادي نغلفوا بها الاطار ديالنا. بعد ما غلفت الاطار ديالي كنحصل على هذا الشكل هذا. طريقه اللي هي سهله وبسيطه كما شفتوا معايا. دابا غادي ناخذ المرآة
وغادي نلصقها كما قلت لكم. المرآة الاولى حيدت لها الاطار، وكذلك المرآة الثانيه حتى هي نحيد لها الاطار ديالها، باش غادي نلصقهم فوق هذا الاطار اللي عندي. غادي نلصقهم بجوج بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. غنستعمل السيليكون. بالنسبه للسيليكون راه كيلصق مزيان، يعني الزجاج او هكا المرايات كيلصق مزيان، هو كياخذ شويه د الوقت. بالنسبه للمسدس الشمع يعني كينشف في البلاصه، هذا لا كياخذ معنا شويه ديال الوقت، ولكن كيتثبت مزيان. ما تخافوش ان المرآة ديالكم تولي طير لكم من بعد. اما بالنسبه لداك الاجزاء او داك المرآة المكسره اللي غنزين بها في الجوانب، غنستعمل فقط 8000 او ب 7000. يعني قلت لكم اي كولا عندكم كتلصق الزجاج يمكن لكم تستعملوها. من بعد ما تنبت المرآة ديالي كما شفتوا بجوج على هذا الشكل، غادي نبدا دابا كنلصق داك المرآة المكسره. غنعملها هكذا في الجوانب، كنوضع فيها لاكول وكنبدا كنلصق بطريقه اللي هي تلقائيه، يعني حتى غنعمر هذا الاطار ديالي كامل. تبعوا معايا الطريقه باش تشوفوا كيفاش يمكن لي نلصق هاد المرآة اللي عندي، وكيفاش غادي نزين اللوحه ديالي. للاشاره فقط بالنسبه لهاد المرآة المكسره او هاد الاجزاء ديال المرايه اللي عندي، انا ما كانش عندي مرايه مهرسه واحتفظت بها. مشيت عند ملزج او اللي كيصاوب المرايات وطلبت منه داك البقايا او لي شوت ديال المرايه اللي كيبقاو له، وجبتهم للدار وكسرتهم بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا معايا. يعني لما تواجدش عندكم مرآة مكسره في الدار يمكن لكم تطلبوها. اللي كيصاوب المرايات راهم هي كيلوحوهم، فاش كيبقاو له داك لي شوت راهم كيلوحهم. يمكن لك تمشي وتجيبي من عنده هكا مرايه وتكسريها بهذه الطريقه هذه اللي عملت انا. كتجي زوينه بزاف وكتعطينا واحد اللوحه اللي هي رائعه. هنايا باش ما نطولش معكم الفيديو غادي نوريكم الطريقه اللي غنستف بها هاد الاجزاء ديال المرايه. كنوضعهم فقط على هذا الشكل هذا كما غتشوفوا معايا. صافي كنبقى كنحطهم هكا، قلت لكم طريقه اللي هي عشوائيه حتى كنعمر اللوحه ديالي او الاطار ديالي كامل بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. وهذا هو الشكل النهائي اللي حصلت عليه بعد ما لصقت داك الاجزاء كامله. حصلت على هذه اللوحه الرائعه وكتجي راقيه بزاف وشكلها زوين، والاهم اننا استعملنا اشياء بسيطه واللي متواجده عندنا في البيت. عوض اننا نرميوها يمكننا نستعملوها ونعملوا اعاده تدوير ديالها باش نصاوبوا بها هاد الديكورات الرائعه واللي نحطوهم في المنازل ديالنا. والاهم كما كنقول لكم دائما اننا صاوبنا شي حاجه بيدنا وكنكونوا مفتخرين بها انني صنعناها بيدنا. نتمنى ان شاء الله الفكره ديال اليوم تكون راقت الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من اللايكات ومتعليقاتكم الزوينه. وإذا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ضغطوا على زر الاشتراك سبسكرايب او صابوني اسفل الفيديو، وكذلك فعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. ودابا ما بقى لي نودعكم والى اللقاء مع فيديو جاي ان شاء الله.